في عرض البحر بعيداً عن السواحل المزدحمة، حيث لا كاميرات مراقبة ولا شهود ولا سجلات دخول وخروج رسمية، كان هناك يخت أبيض فاخر يتحرك بهدوء أشبه بالصمت المتعمد. يخت لم يكن مجرد وسيلة ترفيه أو رفاهية عابرة، بل وفقاً لتسريبات متداولة كان مسرحاً مغلقاً لأسرار أكبر بكثير مما يتخيله أحد. ذلك اليخت المعروف باسم ليدي غيسلين، والذي ارتبط اسمه بصاحبه المثير للجدل جيفري أبستين، لم يكن مجرد قطعة بحرية فاخرة بطول عشرات الأمتار وتجهيزات بملايين الدولارات، بل كان كياناً عائماً خارج نطاق الرقابة التقليدية، يتحرك بين البحر الكاريبي والبحر المتوسط، يتوقف أحياناً في نقاط لا تستخدم عادة كمرافق، ويطفئ أجهزة التتبع في رحلات محددة أثرت لاحقاً علامات استفهام ثقيلة. بحسب روايات بعض العاملين السابقين الذين تحدثوا بشرط عدم الكشف عن هويتهم، كان على متن اليخت نظام أمني داخلي يفوق المعتاد في يخوت بنفس الفئة، كاميرات موزعة بزوايا دقيقة، أبواب لا تفتح إلا بتصاريح محددة، ومساحات غير مدرجة بالكامل في المخططات الرسمية المتداولة. ويقول أحدهم إن هناك جناحاً سفلياً لا يسمح بدخوله إلا لدائرة ضيقة جداً، حتى بعض أفراد الطاقم لم يعرفوا طبيعته الحقيقية، وكان يتم إخلاء الممر المؤدي إليه في أوقات معينة بشكل مفاجئ، وكأن شيئاً حساساً يحدث خلف ذلك الباب المغلق. التسريبات الأكثر إثارة للجدل تتحدث عن وجود خزنة مخفية داخل الجناح الرئيسي، مخبأة خلف ألواح خشبية مصممة بعناية بحيث تبدو جزءاً طبيعياً من الديكور. وتقول الروايات إن تلك الخزنة لم تكن مخصصة لحفظ أموال أو مجوهرات فقط، بل احتوت بحسب ما يتم تداوله على وسائط تخزين رقمية، أقراص صلبة، بطاقات ذاكرة، دفاتر ملاحظات مكتوبة بخط يدوي، وأسماء مختصرة بحروف أولى يصعب فك شفرتها دون معرفة سابقة بالسياق. وهنا تبدأ أخطر الأسئلة: هل كانت تلك المواد مجرد توثيق شخصي، أم كانت أوراق ضغط، أم شبكة أمان يستخدمها صاحبها إذا ما انقلبت المعادلة ضده؟ سجلات الملاحة تشير إلى أن اليخت استقبل على متنه شخصيات نافذة في عالم المال والسياسة والإعلام، بعضهم أقر بحضور مناسبات اجتماعية لا أكثر، وبعضهم نفى أي علاقة تتجاوز التعارف العابر، بينما اختار آخرون الصمت الكامل. لكن اللافت أن عدد الرحلات الخاصة غير المعلنة يفوق بكثير الرحلات الموثقة رسمياً، وهناك فترات زمنية تظهر فيها فجوات في سجل الحركة البحري، ساعات طويلة بلا بيانات واضحة، ثم عودة مفاجئة للإشارة، ما دفع بعض المحللين إلى التساؤل عما إذا كان نظام التتبع قد عطل عمداً في أوقات بعينها. الأمر لا يتوقف عند ذلك، فوفقاً لمصادر مؤكدة تم إجراء تعديلات تقنية على البنية الداخلية لليخت قبل سنوات قليلة من القبض على أبستين، تعديلات شملت عزلاً صوتياً إضافياً في بعض الغرف وتغيير مسارات أسلاك أنظمة المراقبة، بل وحتى تركيب وحدات تخزين احتياطية مخفية داخل تجاويف لا يمكن الوصول إليها بسهولة. هذه التفاصيل إن صحت تفتح باباً واسعاً أمام فرضية أن اليخت لم يكن فقط مكاناً للقاءات، بل مركزاً متنقلاً لتوثيق كل ما يحدث داخله. ثم تأتي اللحظة الأكثر غموضاً، رحلة قصيرة سبقت الأحداث الكبرى بفترة وجيزة، رحلة لم يعلن عنها ولم تذكر تفاصيلها بوضوح في التقارير اللاحقة، وبعدها بأيام تغير المشهد بالكامل، وكأن تلك الرحلة كانت نقطة فاصلة. بعض الروايات تقول إنها كانت محاولة لنقل محتوى حساسا إلى جهة غير معلومة، وأخرى ترى أنها كانت لقاء أخيرا لترتيب أوراق لم يكن من المفترض أن تكشف، ولا توجد أدلة قاطعة تؤكد أي من السيناريوهين، لكن تزامن الأحداث منح تلك الرحلة وزنا استثنائيا في نظر المتابعين. بعد القبض على إبستين، ترددت أنباء عن مراجعة شاملة لممتلكاته، إلا أن تفاصيل ما تم العثور عليه داخل اليخت ظلت محدودة للغاية في الإعلام، وهو ما غذى موجة جديدة من التكهنات. هل اختفت بعض المواد؟ هل تم تسليمها لجهات تحقيق؟ أم أنها لم تعثر من الأساس؟ ولماذا بقيت بعض الأسئلة دون إجابة واضحة حتى اليوم؟ القضية التي ارتبط اسمها بجيفري إبستين لا تزال واحدة من أكثر القضايا إثارة للجدل في السنوات الأخيرة، لكن التركيز ظل منصباً على الجزيرة والمنازل، بينما بقي هذا اليخت العائم في الظل كأنه فصل لم يقرأ بالكامل بعد. وربما لهذا السبب تحديداً تعود الروايات لتطفو على السطح بين الحين والآخر، لأن البحر بطبيعته يخفي أكثر مما يظهر،
ولأن المساحات التي تقع خارج الحدود الجغرافية المباشرة للدول غالباً ما تكون أرضاً خصبة للغموض. هل كان اليخت مجرد رمز للثراء المفرط، أم كان بالفعل صندوقاً أسود عائماً يحمل تسجيلات وأسراراً لو كشف عنها لقلبت موازين كثيرة؟ حتى الآن لا يوجد تأكيد قاطع، فقط تسريبات، روايات، شهادات جزئية وثغرات زمنية في سجلات الملاحة. لكن ما هو مؤكد أن الأسئلة لم تغلق، وأن كل معلومة جديدة مهما بدت صغيرة تعيد إشعال الجدل من جديد. وبين النفي والتكهنات يبقى البحر شاهداً صامتاً على ما حدث فوق أمواجه. أما الحقيقة الكاملة إن وجدت فربما لا تزال محفوظة في مكان ما، تنتظر اللحظة التي يكشف فيها الغطاء بالكامل. تشير التسريبات إلى أنه بعد فتح ملفات جديدة وتصاعد الضغوط الإعلامية العالمية، بدأت فرق مستقلة من الغواصين المتخصصين في أعمال المسح البحري استخدام معدات متطورة جداً لفحص المنطقة المحيطة بالجزيرة، أجهزة قادرة على كشف الفراغات الصخرية العميقة وتحديد التجاويف وتحليل البنية الجيولوجية بدقة عالية. ومع بدء عمليات الرصد ظهرت قراءات غير طبيعية على الإطلاق، فراغات ضخمة تحت الجزيرة، أنفاق ممتدة في أكثر من اتجاه، تجاويف متصلة ببعضها، وفتحات غريبة التكوين، وكأن هناك عالماً كاملاً مدفوناً أسفل سطح الأرض. في البداية اعتبر البعض أن الأمر لا يتجاوز كونه تكوينات طبيعية نتجت عن طبيعة الصخور البحرية، لكن مع إعادة الفحص والتدقيق ظهرت نقطة محددة مختلفة تماماً عن باقي التكوينات، فتحة واضحة المعالم تمتد من باطن الجزيرة نزولاً حتى البحر مباشرة، بزاوية انحدار محسوبة واتجاه يتماشى بدقة مع مسار التيارات البحرية في تلك المنطقة. وهنا بدأت الرواية الأخطر. تقول المصادر إن هذه الفتحة لم تكن طبيعية، بل جرى تصميمها بعناية. الهدف كان التخلص من بقايا أجساد ضحايا دون ترك أي أثر. تشير الرواية إلى أن قوة التيارات في هذه النقطة تحديداً كافية لسحب أي جسم وإبعاده عن الجزيرة خلال دقائق معدودة، بحيث يصبح تعقبه شبه مستحيل. غير أن الأمر لم يتوقف عند ذلك. عند النزول أسفل الفتحة مباشرة لاحظ الغواصون تجمعاً غير عادي لأسماك القرش، أعداد كبيرة تدور في نطاق محدد، تتحرك باستمرار في نفس المنطقة وكأنها اعتادت التواجد هناك. المشهد كان مثيراً للريبة، تيارات قوية، مياه عميقة، وأسماك مفترسة تنتشر بكثافة في نقطة بعينها. بعض الروايات تحدثت عن احتمال أنه كان يتم جذب القروش بطرق معينة، سواء بمخلفات عضوية أو بمواد تستدرجها إلى الموقع، إلا أنه لا يوجد دليل قاطع يثبت ذلك. رغم المخاطر، قرر الغواصون النزول إلى عمق أكبر. كانت المهمة صعبة للغاية، الرؤية ضعيفة بسبب عكارة المياه، التيارات البحرية تضغط بقوة، وأسماك القرش تحيط بالمكان، ومع كل متر ينخفضون إليه بدأت تتضح معالم شيء أكبر مما كان متوقعاً. التجاويف لم تكن فتحات صغيرة أو شقوقاً عابرة، بل مساحات واسعة تحت المياه، ممرات ممتدة، فراغات كبيرة متصلة ببعضها البعض، أشبه بمدينة صغيرة غارقة أو بنية تحتية كاملة مخفية تحت الجزيرة. بعض الممرات بدت وكأنها استخدمت لفترة طويلة، وهناك ما يوحي بوجود تنظيم داخلي وليس مجرد تشكل طبيعي عشوائي. وخلال عملية البحث عثر على أول دليل مادي: قطع من ملابس ممزقة، أقمشة متحللة جزئياً، وبقايا أنسجة في حالة تدهور. وجود هذه الأشياء في ذلك الموقع العميق أثار تساؤلات خطيرة حول طبيعة ما كان يحدث. لكن الصدمة الأكبر لم تكن في الملابس. في أحد التجاويف الجانبية داخل مساحة شبه مغلقة تم العثور بحسب الرواية على أدوات معدنية يعتقد أنها استخدمت في جرائم. كانت مقيدة، صدئة، لكنها محفوظة نسبياً بفعل تأثير المياه المالحة.